السلام عليكم جميع متابعي قناة كويزين سام جبراني. كنجدد بكم الترحاب وكنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. بما ان الحال بدا كيسخن وكذلك رمضان ان شاء الله على الابواب، غادي نقترح عليكم واحد العصير كيجي منعش لذيذ وكذلك اقتصادي، بحيث غادي نحضروه بحامضه وحده وبرتقاله وحده وكيخرج لنا كميه معقوله، يعني كيخرج اكثر من 2 لتر ديال العصير، يعني اقتصادي بمعنى الكلمه. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. اذا لهاد الوصفه هذه غادي نحتاجو حبه وحده ديال البرتقال وحبه وحده ديال الليمون الحامض اولا حامضه. غادي نغسلوهم مزيان مزيان وغادي ندخلوهم للمجمد لمده ليله كامله. صافي هنا من بعد ما خرجتهم من المجمد غادي نخليهم يطلقوا لمده 10 ديال الدقائق، من 10 حتى ل 15 دقيقه راه كافيه، فهما كيطرخاو شويه كيف ما كتشاهدوا هنا. مرات واحد 15 دقيقه من بعد ما خرجتهم من الكونجيلاتور. غادي نحتاجو معاه واحد 2 لتر ديال الماء. اول حاجه غادي ناخذ الحامض ديالنا، غادي نحيدوا ليه ديك الجهه الفوقانيه وكذلك اللي كتكون لتحت، وغادي نقسموا الحامض ديالنا على 2 وغادي نبداو نقطعوا لقطع صغيره جدا. وواحد المساله مهمه، ضروري تحيدوا هذوك العظيمات اولا دوك البذور يعني من الحامض، لان الا خليتوهم في العصير كونوا على يقين فهو غادي يجي مر، يعني ضروري تراعيوا لهاد المساله. تبقاو تقلبوا داك الحامضه مزيان حتى تحيدوا منها دوك العظيمات كاملين. صافي من بعد ما قطعتهم قطع صغيره جدا باش دغيا يطحنوا لينا. كذلك الشأن بالنسبه للبرتقال اولا الليمون، غادي نقطعوه حتى هو غادي نقطعوه لقطع صغيره ونحيدوا منه دوك البذور اولا العظيمات. ممكن كذلك بالنسبه للحامض والبرتقال ممكن تزولوا لهم القشره ديالهم الا ما بغيتوهاش، الا ما كتبغوش داك المذاق مجهد ديال القشره، يعني ملي تخرجوهم من الكونجيلاتور تحيدوا لهم القشره بجوج بهم، يعني الليمون والحامض. صافي تقطعوهم قطع صغيره وتبعوا جميع المراحل. من بعد غادي نوضع الكل في الكأس ديال الخلاط الكهربائي. كيف ذكرت ضروري خصكم تقطعوهم صغيورين باش دغيا يطحنوا ليكم. هما راه واخا مجمدين فهما كيطحنوا بكل سهوله. من بعد غادي نضيف عليهم واحد لتر ديال الماء. غادي نطحن الكل جيدا حتى كيتجانسوا هاد العناصر مع بعض، ومباشره غادي نفرغهم في واحد الصفايه. يعني غادي نصفي هاد العصير مزيان مزيان، وهذا الشيء اللي بقى ليا غادي نعاود نردو للكأس ديال الخلاط الكهربائي، يعني غادي نعاود نطحنو للمره الثانيه. وغادي نضيف ليه الكميه اللي بقات ليا من الماء، يعني في الاول درنا لتر ديال الماء، ومن بعد هادشي اللي بقى ليا دابا غادي نضيف عليه اللتر الثاني ديال الماء، يعني في المجموع عندنا 2 لتر ديال الماء. غادي نعاود نطحنهم مزيان مزيان ونصفيهم كذلك. كنأكد على المساله ديال انكم الا ما كتبغيوش المذاق مجهد ديال القشره راه ممكن تزولوا. صافي هنا من بعد ما صفينا كل شيء، بالنسبه لداكشي اللي بقى لينا راه ممكن تحتفظوا به وتوضعوه في المجمد. ممكن ديروه في الكيك، يعني كيجي مزيان بزاف. من بعد غادي نعاود نرجع العصير ديالي الآلة او الطحانه الكهربائيه، وغادي نضيف السكر كيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد، يعني ما غاديش نعطيكم سكر كميه سكر مضبوطه، انما نتوما غادي تضيفوا السكر وتذوقوا على حسب الحلاوه اللي كتبغيو. بالنسبه لهاد العصير كيبغي شويه الحلاوه لان فيه الحامض مجهد وكذلك الليمون مجهد وفيهم القشره. صافي من بعد ما طحنت درت الكميه اللي كفاتني ديال السكر. صافي وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديالو. غادي ندخلوه للثلاجه حتى كيبرد تماما، وغادي نقدموا لافراد العائله ديالنا بالصحه والعافيه. كيف ما شاهدتوا فخرج ليا هنا هذه الكميه اللي خرجت ليا، يعني كل قرعه عندي هنا كتهز لتر ديال العصير،
فهنا عندي 2 لتر تقريبا، 2 لتر ونصف تقريبا. كيكون هذا هو الشكل ديالو. ويستحسن هذا العصير انكم تناولوه في نفس اليوم، لانه الا بقى حتى الغد ليه فهو كيولي شويه فيه المذاق ديال المروره. هذه كملاحظه. كنتمنى هذا العصير انه يعجبكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليه باللايك وبارطاجيو مع المعارف ديالكم، وكذلك في مواقع التواصل الاجتماعي. كنشكركم بزاف على حسن المتابعه وعلى تعاليقكم الطيبه، وكنضرب لكم موعد في فيديو جديد ان شاء الله. خليت لكم الراحه، بسلام عليكم.